عايز تقوي احساسك بالكوره وتقدر تستخدم امكانياتك ومهاراتك حتى تحت الضغوط، وكله بشكل علمي ومش مجرد كلام وخلاص. فيلا بينا نبدأ الفيديو. اهلا وسهلا بكم، معاكم كابتن وليد يونس. واول حاجه ما ينفعش ابدا من غير ما اشكر الناس اللي دايما بيشجعوني، وخصوصا اليومين اللي فاتوا جالي تشجيع من ناس كتير على المحتوى اللي بقدمه، فشكرا ليكم وعلى دعمكم ليا، واتمنى اكون عند حسن ظنكم. ولو انت جديد في القناه ما تنساش تعمل سبسكرايب عشان يوصلك الفيديوهات الجديده، وشير للعيبه الكوره اللي تعرفهم عشان يستفيدوا هم كمان. طيب انا في الفيديو ده هقولك على 4 تمارين عشان تقوي احساسك بالكوره، ويمكن معظمكم عارف التمارين دي، ولكن هقولك على اسلوب جديد تضيفه مع التمارين عشان تقدر تتقن المهارة حتى تحت الضغوط. وقبل ما نروح التمارين لازم تعرف ايه المراحل اللي بتمر بيها عشان تتعلم وتتقن اي مهارة، والكلام ده مثبت علميا وهتلاقيه في المصادر تحت. وانا عايزك تركز وتفهم المراحل دي عشان هتساعدك تتعلم اي مهارة وتتقنها للاحتراف. وهم 3 مراحل اسمهم مراحل التعلم الحركي. اول مرحلة معانا وهي المرحلة المعرفية، ودي مرحلة المبتدئ او حتى المحترف وعايز يتعلم مهارة جديدة. وفي المرحلة دي انت بتبدأ تجمع معلومات عن المهارة، سواء نظري انك شايف حد بيعملها، او لفظي زي المدرب لما يقولك ايه الحاجات اللي انت لازم تعملها. وفي المرحلة دي طبيعي انت بتفكر كتير وعندك اسئلة كتير عايز لها اجوبة. يعني زي مثلا لو انت بتتعلم الجري بالكورة هتبدأ تسأل نفسك، طب هجري ببطن رجلي الداخلي ولا الخارجي؟ هل هحتاج ان انا احرك ايدي وانا بجري ولا لا؟ كل الاسئلة دي هتيجي في دماغك ومحتاج لها اجوبة. ومدة المرحلة دي بتتحدد على مدى صعوبة او سهولة المهارة. يعني مثلا لو تتعلم الجري بالكورة اكيد هياخد وقت اقل من الدبل كيك، لان فيها تفاصيل اكتر، واكيد عندك اسئله كتير بيكون عايز لها اجوبه. واكيد في المرحله دي الاخطاء بتكون كتيره والاداء ما بيكونش ثابت، وعشان كده انت لازم تتمرن عشان تروح للمرحله الثانيه وهي المرحله الحركيه. وفي المرحله دي انت بتبدا تربط المعلومات وبتبدا تعمل تعديلات على حسب الظروف والبيئه اللي حواليك. وهنا الاخطاء بتبدا تقل، بس في حاله لو انت عرفت اساسيات المرحله الاولى. واكيد في مساحه للتطوير، لان المرحله دي بتركز على التكرار الكتير بحيث ان انت تتقن المهارة وتكون ناجحة في كل مرة انت بتعملها. ومع الوقت انت بتبدأ تعرف ايه الاخطاء اللي انت بتعملها وبتبدأ تصحح لنفسك. وعشان كده بتلاقي بعض اللعيبة عندهم القدرة ان هم يظهروا مهاراتهم تحت اي ظروف، سواء ملعب رملي او نجيلة او مطرة، لانه عارف الخطأ اللي بيعمله وبيستجيب للبيئة اللي حواليه وبيبدأ يصحح لنفسه. غير لعيبة تانية مثلا ما بتقدرش تظهر مهاراتهم الا في ظروف معينة عشان ما عندوش القدرة انه يتأقلم او يستجيب للبيئة اللي هو بيلعب فيها. وانا عايزك تعرف ان قصدي بالمهارات مش الترقيص وحركات بتعملها عشان تعدي من المدافع، انا قصدي على المهارات زي التصويب والتمرير والرأسيات، لان كل ده بيندرج تحت المهارات الفردية والعامل الفني. ولو عايز تعرف تفاصيل اكتر انا اتكلمت عن 4 عوامل قبل كده لازم تركز عليهم عشان تطور من ادائك، وهتلاقي الفيديو هنا. واما بعد تدريب وخبرات كتير اللي ممكن تاخد سنين هتنتقل للمرحلة الاخيرة وهي المرحلة الاوتوماتيكية. ومعظم النوادي بيدوروا على اللعيبة اللي هم في المرحلة دي، لان هنا المهارة بتكون عادة او اعتيادية، وانت حتى في المرحلة دي ما بيكونش عندك وعي وانت بتأدي المهارة او حتى بتفكر فيها. وتقدر كمان تعمل مهارة تانية في نفس الوقت، يعني مثلا قدرتك على التحرك بالكوره في الملعب ودي مهاره، وفي نفس الوقت قادر تشوف تمركز زمايلك في الفريق او الفريق المنافس ودي مهاره تانية. وانت مش هتقدر تعمل المهاره التانية الا لو اتقنت المهاره الاولى وهي الجري بالكوره، وقادر تعملها من غير التفكير او حتى التركيز عليها. ولو وصلت لده بكده هتقدر توصل وتركز على تمركز زمايلك في الفريق. وفي المرحله دي مستواك بيفضل نوعا ما ثابت من ماتش للتاني، واللعيب اللي عنده مهارات عاليه لو اخطأ بيقدر ان هو يعمل تعديل بسرعه. وكل ده ممكن يحصل وانت ما عندكش وعي بده، لان التفاصيل الصغيره دي بقت اوتوماتيكيه وبتشتغل لوحدها. والابحاث اثبتت انه مش اي حد يقدر يوصل للمرحله دي حتى لو انت بتتمرن، لان جوده التمرين ومده التمرين من العوامل الاساسيه اللي هتوصلك للمرحله دي. وهنا بيجي دور المدرب المتميز اللي بيختار التمارين المناسبه عشان يوصل لعيبته للمرحله دي. ودورك انت اكيد بالاستمرار بالتمرين حتى لو ما عندكش مدرب، ومع الاستمراريه هتعرف جوده تمارين عاليه. وباختصار
التمارين في المرحلة دي بتكون على اساس ان انت تتمرن اكتر من مهارة في وقت واحد. يعني مثلا بتتمرن على التمرير وفي نفس الوقت حد بيسألك شوية مسائل حسابية، بحيث ان انت تعمل مهارة التمرير من غير وعي او تفكر فيها، وبتخلي تركيزك على المسائل الحسابية. واكيد انت في الماتش مش هتفكر في المسائل الحسابية، ولكن تخيل بعد التمرين ده لما تخلي تركيزك كله على التمرير بس، ساعتها تمريراتك هتكون بدقة عالية جدا. وزي ما قلت من شوية هتقدر تركز على تمركز زمايلك والفريق المنافس، وهتقدر تتحرك بالكرة وتباصي من غير حتى ما تركز على ده. وحاجة كمان، انت اصلا مش لازم توصل للمرحلة دي في كل المهارات، فخلي جهدك للمرحلة دي على المهارات اللي انت بتستخدمها دايما زي التصويب، الرأسيات، التمرير والاستلام. وعشان كده انا النهاردة هقولك على 4 تمارين احساس او اتقان بالكرة، وهوريك في كل تمرين ازاي تطبق المراحل التطوير ال3 اللي انا اتكلمت عليهم، وبالتالي تبدأ تطبق نفس الفكرة على اي مهارات تانية انت عايز تتعلمها. طيب انا قبل ما ابدأ اي حاجة عايز اوريك ان انا هستخدم مساحة صغيرة، مش هستخدم كل المساحة دي عشان مش عايزك تقول ده عنده مساحة خضراء وعنده الامكانية ان هو يتمرن في كذا مكان. كل دي اعذار، انت لو عايز فعلا تتمرن وعايز فعلا توصل لحاجة هتعملها. وزي ما انت شايف المساحة صغيرة جدا، يعني في البيت عندك ممكن يكون حتى في مساحة اكبر من دي. طيب اول تمرين معانا وهو السول تابس او بطن القدم. في التمرين ده هو بسيط جدا لكن فوائده كتير، ان هو بيساعدك ان انت تزيد احساسك بالكرة ويكون عندك ثقة وقت اللعب. التمرين ده لو في المرحلة الاولى انت بتبدأ تتعلم، بتشوف انا بعمل ايه وانت بتبدأ تعمل زيي. يعني انا زي ما انت شايف ببدأ بحرك ايدي، بحرك رجلي، بلمس الكرة من تحت القدم وابدأ استمر على كده. دي المرحلة الاولى. اما لما نروح المرحلة التانية ممكن تسرع وتكون تعملها بالشكل ده. ممكن تعمل التمرين ده دقيقة وتريح 30 ثانية وبعد كده تعمل دقيقة تانية. ممكن تعمل اجمالي 3 مجموعات. طيب لما انت بقى تيجي تحس ان انت قادر ان انت تروح المرحلة الثالثة، كل اللي عليك ان انت تجيب كرة تنس او ممكن كرة شراب او اي كرة صغيرة. بعد ما تلاقي نفسك ان انت قادر تروح للمرحلة الثالثة تبدأ تعمل كده، وفي نفس الوقت تستخدم ايدك بالشكل ده. لو بتواجه صعوبة في الاول ان انت تباصي الكرة من ايد لايد، ممكن تعمل بايد واحدة. لقيت ان انت تقدر تعمل الاتنين، تبدأ تباصي. بعد كده ممكن تبدأ تتحرك. وفي المرحلة دي انت مش محتاج ان انت تركز على الكورة، ان انت عندك وعي بيها اوريدي. وتاني تمرين معانا وهو مهم جدا برضو في الكورة وهو انسايد تابس بالشكل ده. لو انت مبتدئ هتبدأ تعمل التمرين ده ببطء، مش محتاج ان انت تسرع، تحاول ان انت تاخد وقتك مع الكورة. اهم حاجة لما تعمل التمرين ده الكورة تكون على نفس خط الجسم. في ناس كتير بيعمل التمرين ده والكرة بتبقى قدام كده وده بيبقى غلط. اهم حاجة ان الكرة تكون على نفس خط الجسم. لما تلاقي نفسك ان انت اتقنت المرحلة الاولى وعارف ايه الحاجات اللي انت بتستخدمها، يعني انا بستخدم بطن الرجل الداخلي، ممكن احرك ايدي. لما تخلص تبدأ تروح المرحلة التانية وهي المرحلة الحركية. يعني ممكن تسرع، اهم حاجة تبقى على ترتيب صابعك، وزي ما قلت ان الكرة تبقى في نفس خط الجسم. وبعد كده ممكن تبدأ تتحرك لما يكون عندك تحكم افضل. طيب نروح للمرحلة الثالثة وهو نفس الكلام. هتجيب كرة التنس وهتعمل نفس اللي احنا عملناه في التمرين اللي فات. هتبدأ التمرين وبعد كده تبدأ تستخدم كرة التنس. لاحظ هنا ان انا لما بدأت اعمل التمرين ده بالتنس بدأت الأخطاء تحصل، وده معناه إن أنا محتاج أركز على المرحلة التانية الأول، أركز فيها أكتر وبعد كده أكمل على المرحلة دي. زي ما انتوا شفتوا في المرحلة التالتة الأخطاء بتبدأ تحصل لأن أنا محتاج لسه أركز على الكرة شوية، مش محتاج إن أنا أركز على حاجة تانية وأسيبه من غير ما أركز على الكرة. محتاج إن أنا أرجع للمرحلة التانية وأرجع أركز على الكرة شوية، وبعد وقت لما الاقي ان انا اتحسنت ابدا استخدم الكوره. ونفس الكلام هتعمل التمرين ده دقيقه وبعد كده تريح 30 ثانيه او 40 ثانيه وبعد كده تعمل دقيقه تاني. ممكن تعمل اجمالي 3 مرات. تالت تمرين معانا هو السول تابس رايت اند ليفت. في الطريقه دي هندمج التمرينين اللي احنا عملناهم قبل كده. هنبدا نعمل كده اهو، ولكن هيكون يمين ويسار. ولو انت مبتدئ طبعا بتبدأ بالمرحلة دي، تبدأ تاخد على حركة
مع الوقت بتنتقل للمرحلة التانية. لقيت ان انت نفسك جاهز، بترجع وتروح المرحلة التالتة وتتقن المهارة بحيث ان انت متركزش على الكورة ويكون تركيزك على كرة التنس بالشكل ده. واخر تمرين معانا اللي هو الانسايد في كاتس. في التمرين ده في المرحلة الاولى هو ياخد معاك وقت شوية عن الثلاث تمارين اللي فاتوا لان فيها تفاصيل اكتر شوية من التمارين اللي فاتوا. هتسحب الكرة بالشكل ده وتزقها ببطن رجلك الناحية دي، ونفس الكلام لليسار تسحب. ولو انت مبتدئ بتكون في المرحلة دي، واهم حاجة ما تتسرعش، اهم حاجة ان انت تاخد وقتك وتتعلم المهارة لان ده الاساس. المرحلة الاولى هي الاساس، لو اتعلمتها صح هتقدر ان انت تبني صح وهتقدر ان انت تتقنها في الماتش تحت الضغوط. وانا اعتقد ان انا هواجه مشاكل شوية في المرحلة الثالثة لاني مش بتمرن التمرين ده كتير. ونروح للمرحلة الثانية، المرحلة الثالثة، وهنعمل نفس الكلام ولكن كرة التنس. هل انا اقدر اعمل ده؟ خلينا نشوف. طيب عشان انا مش متعود على التمرين ده ومش بتمرنه كتير، فاعتقد ان دي السرعة المناسبة اللي انا هقدر امشي عليها. محتاج وقت عشان اسرع الريتم، لان انا في التمرين ده حتى او المهارة دي مش بستخدمها كتير في الماتش، ولو جربت ان انا اسرع انا متأكد ان الاخطاء هتبدأ تحصل. بس خلينا نشوف. بسم الله. لا صح. لا الموضوع صعب، بس زي ما قلت قبل كده مش شرط كل المهارات تتقنها للمرحلة الثالثة. أهم حاجة تركز على المهارات الأساسية زي التمرير والشوط والاستلام والرأسيات والجري بالكورة. كل الحاجات دي الأساسية حاول تتقنها، أو مش حاول، لازم تتقنها لغاية المرحلة الثالثة. وتاني زي ما قلت ممكن أنت توصل للمرحلة الثالثة وتلاقي نفسك مش جاهز، فحاول ترجع للمرحلة الثانية تاني وتاخد وقتك. وزي ما قلت لكم المرحلة الثالثة مش سهل ان انت تروحها حتى لو انت بتتمرن، فلازم ان انت تكون عارف مستواك كويس. ولو انا لقيت نفسي ان انا اخطأت هرمي الكورة وابدأ ارجع للمرحلة الثانية عادي خالص واعملها بالشكل السريع. مع الوقت لقيت نفسي بتقنها، همدج الاتنين مع بعض واعملها ببطء، وبعد كده ممكن ابدأ اسرع في الريتم. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده اللي اتكلمنا فيه عن مراحل التعلم الحركي، وهم المرحله المعرفيه والحركيه والاوتوماتيكيه. وممكن تعمل سكرين شوت للجدول ده عشان تطبق الثلاث مراحل دول على اي مهاره انت عايز تتعلمها. وفي الفيديو برضو قلنا على 4 تمارين تقدر تعملهم في البيت هتقوي ثقتك بنفسك وقت اللعب وهتحسن احساسك بالكوره، وقدرنا نطبق عليهم مراحل التطوير الثلاثه. فاتمنى اكون وصلت لك المعلومه بشكل بسيط وسهل. وزي ما هفضل دايما اقول، انا عايزك تبقى فاهم انت بتتمرن وبتعمل ايه، مش مجرد تمرين وخلاص. فلو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو عندك تعليق او استفسار او عايز نتكلم عن موضوع معين اكتبه في التعليقات تحت، وما تنساش تعمل سبسكرايب عشان يوصلك الفيديوهات الجديدة، ونستمر مع بعض في رحلة التطوير بإذن الله. ولو انت حابب تتواصل معايا ممكن تبعتلي على الانستجرام الخاص بيا وانا هرد عليك في اقرب وقت. وبكده يكون الفيديو خلص، واشوفكم في الفيديو اللي جاي. سلام.